بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نعرض في لقاء اليوم لعقود الخيارات أو ما يعرف بالأوبشنز كونتراكتس. ظهرت أول سوق منظمة لعقود الخيارات عام 1973 في مدينة شيكاغو، أطلق عليها سوق بورصة شيكاغو. عملت هذه السوق على إدخال تعديلات جوهرية على أسس التعامل في السوق غير المنظمة، بحيث أصبح التعامل بالخيارات أكثر سهولة وسرعة. ازداد التعامل بعقود الخيارات في الولايات المتحدة حتى أصبحت تزيد على 1,000,000 عقد يوميا، تتضمن مئات البلايين من الدولارات. لم ينتشر التعامل بها خارج الولايات المتحدة إلا في عقد الثمانينات، حيث أصبحت متداولة في أكثر من 40 سوق على مستوى العالم. كانت بورصة شيكاغو قد بدأت بخيارات الأسهم ل25 شركة فقط، ثم ما لبثت أن ازدادت إلى أكثر من 500 شركة، لتشتمل على أسواق الأسهم والأوراق المالية والعملات والمعادن الثمينة وبقية الاختيارات من المعاملات التي تميز الأسواق الآجلة عن الأسواق العاجلة. والخيارات هنا ليست الخيارات المعروفة في الشريعة أو في الفقه الإسلامي التي تعطي الحق في إمضاء البيع أو فسخه، وإنما هي عقود يشتري المتعامل بموجبها حق شراء عدد محدد من أسهم شركة معينة عند سعر معين هو السعر الحالي خلال مدة زمنية معينة، أو يشتري حق بيع عدد محدد من أسهم شركة معينة عند سعر معين هو السعر الحالي، وبالتالي يدفع ثمنا لهذا الحق. عرف مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي الاختيارات بأنها الاعتياض عن الالتزام ببيع شيء محدد موصوف أو شرائه بسعر محدد خلال فترة زمنية معينة أو في وقت معين، إما مباشرة أو من خلال هيئة ضامنة لحقوق الطرفين البائع والمشتري. أما أنواع عقود الخيارات فيكاد يتفق الباحثون في هذا المجال على أن هناك نوعين من الخيارات يعتبران الأهم والأكثر انتشارا في التعامل في الأسواق المالية، وهو النوع الأول ما يعرف بعقد خيار الطلب أو الشراء أو الكول أوبشن. هذا خيار يصدره المتعاملون في السوق يعطي مشتريه حق شراء وليس الالتزام بالشراء لعدد محدد من أسهم شركة أو أي أوراق مالية أخرى معينة بسعر معين خلال فترة محددة. يتضمن هذا العقد التزام المصدر أو المصدر اللي هو البائع بتقديم تلك الأوراق إلى المشتري عند طلبه خلال تلك الفترة الزمنية المحددة، مقابل أن يدفع المشتري إلى البائع ثمنا يتحدد من خلال العرض والطلب في السوق مقابل التزامه بالبيع، وهو ثمن للخيار وليس للأوراق المالية التي يتضمنها. ولا يقدم على شراء خيار الطلب إلا من يتوقع ارتفاع الأسعار، فإذا تحقق توقعه خلال المدة التي يسري فيها العقد مارس الخيار وحصل على الأسهم بالسعر المتفق عليه، ثم باعها بالسعر السائد فيربح الفرق بين سعر البيع وسعر الشراء. في كثير من الأحيان يكتفي المضارب على خيار الطلب بالحصول من البائع على الربح بدون ضرورة الحصول على الأسهم نفسها ثم إعادة بيعها، أي يكتفي بالحصول على المقابل النقدي فقط، مما يجعل البائع لا يحتاج لأن يكون مالكا للأسهم عند بيعه للخيار. فإذا كان مالكا للأسهم سمي خيار مغطى، وإذا لم يكن مالكا للأسهم وإنما ضارب بدون امتلاك سمي خيارا على المكشوف. النوع الثاني من أنواع عقود الخيارات فهو ما يعرف بخيار العرض أو الدفع أو البوت أوبشن. يعطي هذا الخيار حامله الحق في بيع وليس أيضا الالتزام بالبيع، إنما الحق في البيع لعدد معين من الأسهم أو الأوراق المالية بسعر محدد خلال فترة محددة، فإذا مارس الخيار أضحى على الطرف الآخر أن يقبل تلك الأسهم أو الأوراق المالية عند السعر المتفق عليه، ويختار المضارب خيار العرض أو الدفع أو البوت أوبشن عندما يتوقع انخفاضا في أسعار الأسهم ويريد حماية نفسه من الخسارة المتوقعة، فهو يستفيد من ارتفاع سعر الأسهم لأنه غير ملزم بالبيع، لكنه يحول الخسارة عند الانخفاض على الجهة المصدرة لذلك الخيار، فكأنه حصل على الحماية أو التأمين مقابل سعر الخيار. بعد هذا التعريف الموجز لعقود الخيارات أو الأوبشن نعرض للحكم الشرعي لعقود الخيارات.
للعلماء في عقود الخيارات رأيان: الأول التحريم، والثاني الجواز، على أننا نميل للقول الأول القاضي بتحريم عقود الخيارات، وهو ما ذهب إليه غالب المجامع الفقهية ومعظم العلماء المعاصرين. من ذلك ما جاء في قرار مجمع الفقه الإسلامي في دورته السابعة، الذي جاء فيه بعد الاطلاع على البحوث الواردة إلى المجمع بخصوص موضوع الخيارات، وبعد الاستماع إلى المناقشات التي دارت حوله، تقرر أن المقصود بعقود الاختيارات الالتزام ببيع شيء محدد موصوف أو شرائه بسعر محدد خلال فترة زمنية معينة أو في وقت معين، إما مباشرة أو من خلال هيئة ضامنة لحقوق الطرفين. وحكمه الشرعي أن عقود الاختيارات كما يجري أو كما تجري اليوم في الأسواق المالية هي عقود مستحدثة لا تنطوي تحت أي عقد من العقود الشرعية المسماة. وبما أن المعقود عليه ليس مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا يجوز الاعتياض عنه، فإنه غير جائز شرعا. وبما أن هذه العقود لا تجوز ابتداء فلا يجوز تداولها. كذلك ذهب إلى التحريم اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء، التي عقبت على ما ورد في تقرير مؤسسة النقد بشأن عقد الخيار بقولها: أولا، العقد على دفع ثمن لحق الخيار في الشراء أو البيع قد يقال إنه عقد باطل لكونه دفع في غير مقابل متقوم. ثانيا، في شراء المضارب حق الخيار مخاطرة بما يدفعه قيمة لحق الخيار، لأنه لا يرجع إليه على كل حال، بل إما أن يخسره إن ترك شراء الأسهم في المدة المحددة لانخفاض الأسهم قدر ما دفعه حقا للخيار أو أكثر، وإما أن يخصم من الربح إذا ارتفع سعر الأسهم في المدة المحددة للخيار، فمستقبل السعر إذن مجهول ورهين بأيدي جماعة لها شأنها في خفضه ورفعه، وفيه مخاطرة قد تأتي على رأس مال المضارب بأكمله إذا كان لا يملك إلا ما دفعه قيمة لحق الخيار. كذلك قال بتحريم عقود الخيارات المجلس الأوروبي للإفتاء والبحوث، ولجنة الفتوى لبيت التمويل الكويتي، ودار الإفتاء الأردنية. ونص على تحريمه من العلماء الدكتور علي السالوس أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي، والشيخ علي القرداغ الأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، والشيخ الدكتور محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور الصديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك ابن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفانة. ومن أبرز الأدلة التي استشهد بها القائلون بتحريم عقود الخيارات أن عقود الخيارات تتعارض مع مقاصد الشارع في تحقيق العدل، لأن الخيار لم يشرع لكي يرى المستفيد منه هل تتطور الأسعار لصالحه فينفذ الصفقة أم لا يكون كذلك فيختار فسخ العقد. فخيار الشرط لم يبح من أجل أن يقرر المستفيد منه هل هو بائع أم مشتري، أو أن يطلب المشتري المزيد من السلعة المشتراه أو البائع المزيد من السلعة المباعة في حالة البيوع المضاعفة. فعدم العدل في هذه العقود يكمن في إعطاء أحد العاقدين فرصة واسعة لأن يحقق أرباحا على حساب المتعاقد الآخر. ثانيا، اعتبار الشروط المرافقة لعقود الخيارات من الشروط الفاسدة، حيث إن الشروط الفاسدة تشمل كل شرط لا يقتضيه العقد أو يكون فيه منفعة لأحد العاقدين لا يوجبها العقد، أو فيه شروط ليست من مقتضى العقد أو تنافي مقتضى العقد أو تشتمل على غرض يورث التنازع. ثالثا، اشتمال عقود الخيارات على بيع الإنسان ما لا يملك، فالذي يشتري حق خيار شراء الأسهم لن يكون بحاجة إلى امتلاك الأسهم، وكل ما يحتاجه هو أن يكون له رصيد معين في حسابه لدى السمسار، حيث إنه في نهاية العملية سيحاسب عن فروق الأسعار. رابعا، إن أغلب البيوع في عقود الخيارات صورية أو وهمية، حيث لا يجري تنفيذها ولا يترتب عليها بالتالي تمليك ولا تملك، فلا المشتري يتملك المبيع ولا البائع يتملك الثمن. فلما كانت عقود البيوع إنما وضعت شرعا لإفادة التمليك، وكانت عقود الخيارات غير مؤدية لهذا الغرض، كانت غير محققة لهذا المقتضى، وما خالف مقتضى العقد فهو باطل.
كذلك اشتمال عقود الخيارات على الغرر، فهذه العقود تتوافق وتترافق مع غرر كبير يتمثل في الجهالة والترقب وانتظار تقلبات الأسواق وما تأتي به من ارتفاع أو انخفاض في أسعار السلع أو الأوراق المالية، وما ينجم عن كل ذلك من خسائر للبعض ومكاسب للآخرين. وعلى ذلك فيمكننا القول إن عقود الخيارات كما تمارس الآن هي نوع من أنواع القمار، بدل من أن تمارس بالأوراق أو بالكوتشينة تمارس بعقود في البورصات، حيث دلت الإحصاءات الدولية على أن هذه الممارسات الوهمية في عقود الخيارات تمثل 97% من مجمل العمليات، و3% فقط هي عقود حقيقية، مما دفع اتحاد المصارف العربية للقول عن عقود الاختيارات إنها قمار حقيقي له أصوله وفنونه ولاعبوه وله بالطبع نتائجه. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وبهذا نكون قد وصلنا لختام حلقة اليوم، على وعد بلقاء متجدد نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.